حديث مبل عسرت حالي كابز الطراطور نجرات مرحا أبو محمد حسن ابن علي ابن أبو طالب نلؤو خناي الله فتوز خني ودوم رضي الله عنه كاب لؤو خناي الله صلى الله عليه وسلم إزز سعب أصنيعي يلو زي طراطر كان نجر قديفكا زي طراطر كان نجر سرح ترميزي كم أون نسائي زمزقبو الحمد لله حمدا حتى يرضى، والشكر لله شكرا حتى يرضى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، وحياكم الله في برنامجكم فاسألوا أهل الذكر مع الشيخ والدكتور حسن سلمان. حياكم الله شيخنا، أهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا، مرحبا بكم المشاهدين. بارك الله فيكم شيخنا. نستكمل السلسلة التي بدأناها من حلقات ماضية عن أعمال القلوب بإذن الله. اليوم نتحدث عن موضوع الرضا وأهميته وما هو. بداية شيخنا، الرضا هو أن يفرغ القلب لله، ومن ملأ قلبه بالرضا ملأ الله صدره بالغنى والأمان والقناعة، وفرغ قلبه لمحبته. بداية شيخنا، تعريف الرضا وأهميته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الرضا، فهو من المقامات العظيمة، وقد تكون أيضا من الهبات العظيمة، وهذه إن شاء الله سنأتي إليها. لن يحصل للإنسان الرضا إلا إذا امتلأ قلبه بعظمة الله، ورضي بالله تبارك وتعالى ربا، وبالإسلام دينا، ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، فيحصل له بذلك الرفعة في المقام. واهتم القرآن الكريم بموضوع الرضا في أكثر من 73 مفردة، أو في أكثر من 73 مفردة تكررت 73 مرة في كتاب الله سبحانه وتعالى بصيغ مختلفة. خلاصتها المعنى الذي يؤدي إليه القرآن يكاد يكون قريب جدا من المعاني اللغوية، وهو ببساطة لو أردنا أن نعرفه بنقيضه، فالرضا هو خلاف السخط، شخص راضي وشخص متسخط أو ساخط. هذه معنى قد يكون مفهوم عند الناس، إنه والله الشخص هذا ساخط، يعني هذا السخط قد يؤدي به إلى كثير من المشكلات، لكن خلاصتها عمل قلبي هو أنه غير راضي عن شيء ما، غير راضي عن شيء ما. لذلك هذه المفردة في القرآن الكريم يعني سبحان الله تدرجت بالإنسان بأن يكون راضيا في دنياه ليكون مرضيا عند الله. صحيح.
وجعل الله سبحانه وتعالى هذه الخاصية من خصائص النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فلما كانت راضية في دنياها تحولت إلى أنها أيضا مرضية عند الله سبحانه وتعالى، والجزاء من جنس العمل. فالشاكر يكون مشكورا، والراضي يكون أيضا مرضيا. وهذا الرضا الذي يلازم الإنسان في هذه الدنيا يقابله كذلك في الآخرة عطاء حتى ترضى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. يعني شوف هذا المقام سبحان الله كيف أنه يتحول إلى، يعني بدل أن تكون أنت والله الآن في دنياك تسعى إلى مرضاة الله، أن يرضى الله عنك، لكن سبحان الله أن يرضى الله عنك لدرجة أن يرضيك هو، هذا ليس مقاما سهلا. يعني لو أن ملك من الملوك قال الله سأعطيك عطاء حتى ترضى، ملك الدنيا، فأنت ستكون مسرور وفرح وتظن لا بعد درجة. فكيف بملك الملوك جل جلاله يقول لك والله ولسوف يعطيك، هذا النبي صلى الله عليه وسلم، ولسوف يعطيك ربك فترضى. وكل مقام وكل حال أعطاه الله لنبيه صلى الله عليه وسلم فلأمته نصيب، لأمته منه نصيب. فالقول بأن الله عندما يقول ولسوف يعطيك ربك فترضى، هذا المقام صحيح، مقام النبي صلى الله عليه وسلم قد يصل إلى المقام المحمود الذي لا يزاحمه فيه أحد، لكن هنالك نسبة من هذا العطاء حتى يرضى أيضا المؤمنون من بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن الرضا مهم جدا ويحتل مكانة عظيمة جدا في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وحقيقته أن لا يكون الإنسان ساخطا، وأن يكون الإنسان قلبه ساكن، قلبه مطمئن، قلبه عامر بمحبة الله سبحانه وتعالى. والسكون هنا يكون إلى الله، يركن قلبه لدرجة الإطمئنان ولدرجة أنه سلم الأمر لله سبحانه وتعالى ورضي بما كتب جل جلاله، ورضي بعدله وحكمته وعطائه وقسمته، فيصل إلى سكينة ما بعدها سكينة، لدرجة أنك تقلبه حيث ما قلبته في السراء والضراء حاله واحد لا يتغير. هو حال من سلم الأمر لله ويقول اختيار الله لي خير من اختياري لنفسي، وبالتالي هو هو راضي بما كتب الله سبحانه وتعالى. فموضوع الرضا في اللغة هو ضد السخط، وهو عملية سكينة القلب واطمئنانه إلى الشيء. هنا الشيء الذي يطمئن إليه هو الله جل جلاله. فالعبد في مقام الرضا يطمئن ونفسه ساكنة وراضية وقلبه غير متزعزع ولا مرتبك، بل مطمئن. لماذا؟ لأنه قلنا هي من صفات أصحاب النفس المطمئنة. أيوه. فبما أنه كذلك هذا الإطمئنان القلبي وهذه السكينة القلبية يبلغ بها الإنسان مقامات عظيمة جدا عند الله سبحانه وتعالى، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أصحاب هذه المقامات. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا قبل أن نتعمق قليلا في موضوع الرضا، خلينا شيخنا نتكلم عن كيفية ربط موضوع الرضا بأعمال القلوب. هو سبحان الله كل الحلقات التي سبقت كنا نذكر دائما أنه سبحان الله معظم الأعمال هي أعمال قلبية، والرضا من أعظم أعمال القلوب، الرضا من أعظم أعمال القلوب. لكن سبحان الله عندما يستقر الرضا في القلب وتحصل السكينة وتحصل الطمأنينة لهذا القلب، تنعكس كل هذه الجوارح كلها ينعكس عليها الرضا، ينعكس عليها الرضا. فلسانه لا يقول إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى، وتفكيره لا ينصب إلا فيما يرضي الله سبحانه وتعالى، وحركته لا تذهب إلا فيما يرضي الله سبحانه وتعالى. محسوبة. لماذا؟ لأنه خلاص، يعني كما قال الحديث القدسي عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن الله سبحانه وتعالى فيما رواه النبي صلى الله عليه وسلم، قال لا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه. فهذه الحالة التي يكون فيها التسليم المطلق لله سبحانه وتعالى في أحكامه وأقداره. هنا في أحكامه وأقداره. أن بعض الناس سبحان الله تجده قد يكون عنده القدرة في التسليم للأقدار. ممكن الكافر يشترك معنا في ذلك، حتى الكفار قد يشتركون مع المسلمين في أنه والله واحد راضي وجلد وكذا،
قوي متماسك، والمسلم أضعف منه في بعض الأشياء. صحيح. وهذه أحوال الناس، على كل أحوال الناس. قد يكون أحيانا الإنسان ساخطا يعني أو راضيا وبشيء من السخط، وقد يكون رحيم وفيه شيء من القسوة، وهكذا. يعني القلوب ليست سواء. ما يهمنا هنا الإنسان يتحول بهذه الحركة القلبية إلى سلوك عملي، أفعاله وأقواله كلها تصدر عن موضوع الرضا. فكما يقال يعني ما في القلوب مغاريفه الألسن. صحيح. والجوارح. يعني أنت إذا أردت أن تعرف ما الذي يفكر فيه فلان أو ما الذي يحمله فلان لن تستطيع أن تنقم ما في القلوب، لكن تعرف بإيه؟ باللسان. تعرف بالألسن. فالشخص الذي تجده ساخط عن حياته وعن مسيرته وعن أهله وعن يومه وعن ربه والعياذ بالله وعن الحياة كلها ليس كالشخص الراضي بما كتب الله سبحانه وتعالى، وينظر إلى الحياة كلها من هذه الزاوية، زاوية الجمال. أن الرضا صفة جمالية وليس صفة حقيقة، بس صفة جمالية. فعندما تحمل سبحان الله هذه الصفة الجمالية في قلبك فإنك سترى الكون كله بهذا المنظار، والذي يكون ساخطا سينظر الكون كله بمنظار السخط. ولذلك سبحان الله هذه من النعم العظيمة التي دلت عليها الشريعة، عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم مثلا يقول: لا ينظر أحدكم، لا تنظروا إلى من هو فوقكم ولكن انظروا إلى من هو دونكم فإنه أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. هذه ممكن إن شاء الله نأتي إلى الأسباب، لكن هذا المطلوب، إن والله هذه الخاصية أو هذا المقام أو هذا الوهب من الله سبحانه وتعالى الذي يستقر في القلب تنتج عنه أعمال متناسبة معه، كما أن السخط أو السخط أيضا تنتج عنه أعمال منسجمة معه. مثلا عندما تحصل وفاة أو موت لأسرة معينة، تجد هنالك من تدمع عينه ولا يقول إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى، ومنهم من لا تدمع عينه وصابر ومحتسب لا يقول أمره، وهنالك من يكون ساخطا بلسانه وساخطا بأفعاله. فتجد مثلا الذين يضربون على إيه؟ يضربون على الأرض ويضربوا على وجوههم واللطم والحديث الذي ربما لا يقوله أحد. فلذلك هذه الصفة مهمة جدا في موضوع أن الإنسان كيف يكون متماسكا راضيا بما كتب الله لتصدر عنه بعد ذلك الأفعال. وهي سبحان الله أحيانا قد تكون لحظة. تلك المرأة التي وجدها النبي صلى الله عليه وسلم في القبر وهي تبكي وتشكو، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: اصبري واحتسبي يا أمة الله. قالت: إنك لا تدري ما نزل بي ولم يصبك ما أصابني. فقيل لها: إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو ذهب عنها النبي صلى الله عليه وسلم، لست عليهم بمسيطر كما قال، يعني نبهها بلغها بين لها، لكن تركها بعد ذلك. فلحقت به قالت: يا رسول الله، يعني تعتذر له. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. هذا صبر طبعا. هي الآن خاطبها مقام الصبر ولم يخاطبه مقام الرضا. مقام الرضا هذا شيء آخر، لكن أقل شيء أن لا تجزع، هذا مقام صبر، لأن الرضا بعد الصبر. الرضا بعد هذا. نعم. هذا تقريبا موضوع ارتباط الرضا بأعمال القلوب. بارك الله فيك شيخنا. خلينا ننتقل شيخنا إلى جزئية درجات الرضا. نعم. وأحكامه الواجب منه والمستحب. الرضا من حيث الأنواع يقسم إلى 3 أنواع أساسية. موضوع الرضا كرضا، في منه الرضا الواجب، وهنالك الرضا المحرم، وهنالك الرضا المستحب. الواجب، الرضا الواجب والرضا المستحب والرضا كذلك المحرم. خلينا نمشي في التسلسل اللي هو واجب ومستحب ومحرم. بالنسبة للرضا الواجب هو الرضا المتعلق بالله سبحانه وتعالى وبأحكامه لرسالته جل جلاله وبرسوله صلى الله عليه وسلم وبأقداره وأحكامه القدرية اللي هي المصائب وشابه. حلوه وشره. حلوه نعم، حلوه نعم، قدر خيره وشره، وحلوه ومره كما تفضل. فالرضا الواجب أول رضا أن نرضى بالله ربا. فمن فارق هذا الأمر وصار والعياذ بالله لا علاقة له بالله لن يدخل بطبيعة الحال فيما هو واجب من الرضا. نحن لا نتكلم عن مستحبات الآن، نتكلم عن واجب
أول واجب أن ترضى بالله ربا. لهذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. طيب هذا الرضا الواجب، أن ترضى بالله سبحانه وتعالى ربا في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته جل جلاله، وأنه الخالق، أنه المحيي، أنه المدبر، أنه الواحد، أن تصفه بصفات الكمال وأن تنزهه عن صفات النقص. هذه كلها من الأشياء الواجبة في حقه جل جلاله. هنالك طبعا بطبيعة الحال يناقض هذا الواجب أشياء كثيرة جدا. يناقض هذا الواجب من لا يؤمن بالله سبحانه وتعالى، يناقض هذا الواجب الملحد الذي لا يعترف بوجود الله سبحانه وتعالى، يناقض هذا الواجب من يرى أن الله سبحانه وتعالى رب غير آمر، كما قال أحدهم كملكة في بريطانيا تملك ولا تحكم. وهذه للأسف الشديد كثيرين، يعني كثير من التيار العلماني مثلا المعاصر يرى أن الله يعترف، يقول لك أنا يا أخي موضوع الله موجود، يقول لك أنا أؤمن أن الله موجود. طيب تؤمن أن الله فعال، أن الله آمر، أن الله ناهي، أم أنك تنظر إلى أن الله كما قال أرسطو بأن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق ثم تركه، يعني يقول عبارة عن سيستم نظمه الله ومثل السي دي في الكمبيوتر وخلاص انشغل بأمور إيه؟ أمور أخرى عن الخلق. ولا طبعا هذه كلها كلام لا يقوله إلا هم معروفين طبعا بالربوبيين، يقول لك أؤمن أن الله إيه؟ موجود. طيب الإسلام جاء ليقول لنا والله ليست القضية قضية الربوبية فقط، وإن كان الربوبية لها علاقة بالحاكمية، لها علاقة بالتشريع، لها علاقة بالتدبير، لها علاقة بالتصرف، لا هذه كلها توابع كثيرة. فمن لا يؤمن بالله سبحانه وتعالى خالقا ورازقا ومحيي ومميت، ويرى أن المسألة هكذا عشوائية، هكذا إيه؟ عشوائية، هذا لا يمكن أن ندخله في باب الرضا الواجب. فأول قضية يجب أن الإنسان أن في موضوع الرضا الواجب الرضا بالله ربا، الرضا بالله ربا والرضا به إلها، إله بمعنى هو المعبود الحق جل جلاله. والألوهية مرتبطة بالخالقية، لأن القرآن الكريم يعلمنا دائما أن يربط بين الخالقية والألوهية. أفمن يخلق كما لا يخلق، أفمن يخلق كما لا يخلق. فرق كبير جدا بين خالق مستحق للعبادة وبين مخلوق مستحق لأن يعبد الخالق. فهذه مسألة مهمة جدا. موضوع كيف يخرج على هذا باب واسع، كيف يخرج الإنسان والعياذ بالله من ربوبية الله سبحانه وتعالى. فالذين لا يرضون بحاكميته، لا يرضون بتشريعه، لا يرضون أو لا يلجؤون إليه في دعائهم أو أنهم يتصورونه تصورا خاطئا ويقسمون العالم إلى آلهة متعددة، أو أن الله له ولد، أو أن الله له صاحبة. هذه كلها مما يناقض وحدانية الله سبحانه وتعالى والرضا بها. فمسألة من رضي بالله ربا هذه مسألة مهمة جدا، لا علاقة بالتصور ولا علاقة بالسلوك والممارسة. الأمر الثاني أن ترضى بالإسلام دينا، لأن الله رضي لنا هذا الدين. الله سبحانه وتعالى قال إن الدين عند الله الإسلام وجعله هو الدين المتقبل من لحظة نزول آدم إلى يوم القيامة. دين الله واحد لا يتغير، هو دين واحد تتغير شرائعه وأحكامه، لكن الأصل هو أن المسمى واحد. إن الدين عند الله الإسلام يقوم على وحدانية الله سبحانه وتعالى وعلى طاعته سبحانه وتعالى. يعني أنك تتصور بشكل صحيح وحدانية الله ثم تطيع الله سبحانه وتعالى. للإجابة على سؤالين كما قال ابن القيم عليه رحمة الله: ماذا كنتم تعبدون وماذا أجبتم المرسلين؟ ماذا كنتم تعبدون هو رضيت بالله ربا. ماذا أجبتم المرسلين؟ الموقف من الرسالة. هل كان موقف استجابة، موقف رضا، موقف تلقي بالقبول، أم كان موقفا التمرد والرفض والاستكبار والإعراض إلى غير ذلك؟ هذه كلها مما يناقض الرضا بالرسالة. الرضا بالرسالة شتان. أحيانا بعض الناس يقول لك رضيت بالإسلام دينا. طيب رضيت بالإسلام، هل أنت ملتزم برضيت بالإسلام دي؟ هذه الكلمة هل ملتزم بها؟ هل حياتك تقوم على شريعة الله سبحانه وتعالى، أم أنك والله لا أنت تقول رضيت بالإسلام دينا ولكن لك في حياتك اليومية مجالات عديدة جدا تخرج فيها الإسلام عن دائرة الحياة؟ قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فهذه مسألة رضيت بالإسلام دين. إسلام دين. وهذا أيضا الإسلام الواجب أو الرضا الواجب. هنا لا نتكلم عن كمالات، ابتداء أن يكون هنالك الاستعداد
في أن والله لا إله إلا الله من مقتضياتها أن الله له رسالة، وأن الله سبحانه وتعالى أنزل الملائكة بهذه الرسالة للبشر وجعل لهم هنالك رسل وهكذا. فالإسلام الواجب هو التسليم المطلق بهذا الدين الذي بعث الله به رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن ترضى به، أن ترضى به ابتداء. مهمة جدا. قضية إنه والله إلى أي مدى تستطيع التطبيق هذه مرحلة لاحقة، لكن ابتداء الرضا الذي يدخلك في دائرة الإسلام أن تبدي استعدادك بأنك مستسلم لله، مستسلم لله في رسالته، أن والله الرسالة التي بعثها الله نعم على العين والرأس والعفو. ولذلك يفرق العلماء بين شخص رضي بالإسلام دينا وله معاصي، لاحظ أنت، وشخص لم يرضى ابتداء بالرسالة ابتداء، أو شخص يقول لك والله يا أخي أنا أرضى ببعضها وأكفر ببعضها، وهذا كالكفر بالكل. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، فهؤلاء لهم الخزي. إذا نحن رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، هذا الأصل الواجب، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الرضا برسول الله صلى الله عليه وسلم لخصه العلماء بقولهم تصديقه فيما أخبر، وطاعته فيما أمر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع أو على طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الرضا الكلي، أنك ترضى رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي تصدقه، تطيعه، تلتزم بما جاء به، ثم تدرك أنه لا سبيل إلى الله إلا عن طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو الطريق المؤدي إلى الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى جعله خاتم الرسل، وأن ولا يفتح باب الجنة إلا على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا نحن لا بد أن نقول والله لما نقول رضيت بالله ربا بإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا، دخلنا في الرضا الرضا الواجب. الرابع هو الرضا بالمصائب، أقدار الله سبحانه على الإنسان، رسالته قضاؤه، ومصائب التي تقع علينا أقداره. ونحن قلنا رضينا برسالته، الإيمان بالقدر خيره وشره، القضاء والقدر، رسالة الله سبحانه وتعالى من أمره ومن قضائه، فأنت تسلم بهذا القضاء وهذا لكل شيء يعني الذي أمرك الله. لكن الأقدار هي الأفعال الإلهية التي قدرها على العباد أو كتبها على العباد، لا بد أن تستسلم لها. ما استسلمت لذلك معناها أنت مخل بركن أساس من أركان الإيمان الستة، الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، بالرسل، هذه الستة المعروف، حديث جبريل بالقدر خيره وشره. إذن هذه الأربعة القسم الأول من قضية الرضا الواجب، الرضا الواجب أصولها. الرضا المستحب هو كمالات هذا الموضوع باختصار حتى لا نطيل فيها. فالرضا بالله له كمالات، والرضا برسول الله له كمالات، والرضا برسالة لها كمالات، والرضا بالأقدار أيضا له كمالات. يعني مثلا لما يقع قدر على الإنسان أن يصبر عليه، هذا الواجب الحد الأدنى أن يصبر عليه. ولكن المستحب فيه أن يكون والله بالنسبة له الأمر سيان، كان كده أو كان كده، قبل وبعد واحد بالنسبة له الأمر درجة كبيرة، درجة يعني مات فلان، بالنسبة له والله هذا الكون له رب هو الذي يسيره، وهو الآمر فيه، وهو الناهي فيه، ونحن نتقلب بين أقدار الله مهما كان الحزن. أي نعم. ولذلك سبحان الله أعجبني المفكر البوسنوي الرئيس السابق عليه رحمة الله علي عزت بيغوفيتش، وهو يتكلم عن كتابه الإسلام بين الشرق والغرب. سبحان الله، بعد أن نقد المادية ونقد الأفكار الغربية هذه كلها، عنون في النهاية في كتابه في أواخر الكتاب بقوله التسليم لله، التسليم لله. فقال للطبيعة حتمياتها وللإنسان قدره، للطبيعة حتمياتها وللإنسان قدره. قال فلو أن الإنسان سأل نفسه طوال 20 عاما أو 30 عاما أو 60 عاما كما هو العمر، يقول كم نسبة ما خطط له وكم النسبة التي تم تنفيذها المنفذ منها، سيجد قال ربما 20%، 30%، هنالك مساحة 70%،
خطط لها في نظره ضاعت، لكن يقول هذه المساحة هي التي تخفى على الإنسان وليس أمامه إلا أن يرفع شعار التسليم لله. فكثير مما يقع علينا هو عبارة عن خط مرسوم لهذا الإنسان، الله سبحانه وتعالى يدبر أمره ويريد له مسارا معينا وهو ماض فيه. صحيح يقول لك الله خذ بالأسباب وكذا، لكن فوق الأسباب رب إيه؟ رب الأسباب جل جلاله. فنحن مسألة التسليم لله سبحانه وتعالى هي حقيقة الدين. يعني لو جينا والله نقول كل القضية في النهاية ما الذي نريد أن نصل إليه من الأوامر والنواهي والرسل؟ إيش ماذا نريد أن نصل؟ الرضا والتسليم بالله سبحانه وتعالى، تسليم لله، الرضا التام. الرضا التام. هذه الخاصية أو هذا المقام أن نصل إليه ليس أمرا سهلا، يعني بطبيعة الحال سيحتاج إلى كثير من المجاهدة وكثير من العمل. ولذلك لما كان السلف يقولون سكون القلب بما قسم الله، سكون القلب بما قسم الله هو حقيقة الرضا الذي إن شاء الله سنسعى إليه. بارك الله فيك شيخنا. مشاهدينا الكرام، فاصل قصير ونتواصل، انتظرونا. أعزائنا المشاهدين، يمكنكم الآن متابعة بث قناة سلام الفضائية عبر قمر سهيل سات على الترددات التالية: دائما ما نحرص على الاستماع إلى القصص والحكايات. فرسان شجعان، حيوانات ساحرة، وروايات من أماكن مختلفة، مجموعة من القصص والحكايا الخيالية نحكيها لكم بأسلوب شيق وسهل، ونأخذ منها الدروس والعبر في برنامجكم يحكى أن، مع صديقكم عبد السلام ناصر وموفق ناصر على شبكة سلام الإعلامية. هي أهم المواضيع التي نخوض فيها نحن الشباب ولا نكف الحديث عنها. أو ما هي الأمور الدارجة التي أصبحت تسيطر على جل اهتماماتنا وآرائنا؟ وماذا ينتظرنا في المستقبل وكيف نعد له؟ لنؤكد على أهمية هذه الفئة العمرية، ولنكذب من قال إن الشباب رداء اللهو واللعب. يدور برنامجنا الشبابي حول سلسلة من المواضيع التي تهم الشباب على نحو خاص وتتناول قضاياهم الدارجة، ونحاول الاقتراب إلى كل ما يجول في خواطرهم ويشغل تفكيرهم وطرح الحلول والآراء الممكنة، والخوض في العالم الرقمي والرياضي والثقافي وكل ممتع مفيد. ترقبونا في حلقة أسبوعية على شاشة قناة سلام الفضائية. أنس وصحاب في ساعة شباب. للأطفال عالم خاص بهم، يعيشون فيه حياة جميلة مليئة بالأحلام وبالمغامرات والإبداعات، عالم يملأه الحب والوفاء، العطاء دون مقابل، خيال لا متناهي. ولكي نغوص معهم في هذا العالم نحتاج أن نقترب منهم ونتقرب إليهم ونعيش مغامراتهم. براعم، برنامج أسبوعي يهتم بعالمكم أنتم أيها الأطفال. براعم، نتعلم فيه معا ونعرض إبداعاتكم ونتلقى اتصالاتكم ومشاركاتكم. معي أنا صديقتكم صديقة الأطفال نورة، وأنا صديقكم مانجوس. بانتظاركم يا حلوين.
ننجح انت وانا. ليه نخلي زعلنا يدوم وتملي نعيش على طول بهموم. خلينا الحمد لله وكفى، ثم الصلاة على النبي المصطفى. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام مجددا في هذه الحلقة. نجدد الترحيب بكم وبضيفنا الشيخ والدكتور حسن سلمان. حياك الله شيخنا. أهلا وسهلا شيخنا. وكما قيل في الرضا أنه ثمرة من ثمرات المحبة، وهو من أعلى مقامات المقربين، وهو باب الله الأعظم ومستراح المتقين. بداية شيخنا، حدثنا عن ثمرات الرضا. الرضا مؤداه ومنتهاه هو أن يكون الإنسان قد حوصل الخير كله. يعني من استطاع أن يصل إلى مرتبة الرضا فقد نال مقاما عظيما ليس من السهل حقيقة أن يصل إليه. الإنسان يحتاج إلى جهود وإلى مجاهدة وإلى صبر، فإذا بلغ إلى مرتبة الرضا كما قيل فإنه يسبق السائرين على أقدامهم، لأنه يقولون تربع على عرش يعني يحلق به في أجواء يسبق غيره ولا يسبقه غيره. فمقامه حقيقة مقام كبير جدا. أعظم ثمرة من ثمرات الرضا دخول الجنة. الساخط الذي ساخط على نفسه وعلى الحياة وعن أحكام الله وعن الله عز وجل، هذا قد يكون يصل به سخطه إلى الكفر بالله سبحانه وتعالى، وبالتالي قد لا يصل إلى جنة الله. لكن الذي يصمد على الرضا ويقف على عتبته ويلتزم هذا الباب العظيم باب الرضا، فإن منتهاه يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إذن ثمرات الرضا هو جنة الله سبحانه وتعالى، لأنه عاش الإنسان وتقلب كما ذكرنا ما بين ما بين الواجب والمستحب. الواجب طبعا في نقطة نسينا المحرم. حسنت، ولا بد أن شاء الله يعني نعرج عليها خفيف، يعني لأنه الوقت قد لا يسعنا الحديث عن القسم الثالث. هذا اللي هو قسم المحرم. قلنا الواجب ثم المستحب ثم المحرم. المحرم هو أن يرضى الإنسان بالمعاصي والذنوب ومخالفة الشرع والتمرد على الله سبحانه وتعالى، يكون راضي بهذا الوضع ولا يغير منه. هذا النوع من الرضا محرم. الرضا المطلوب هو أنك تنحاز إلى تلك المعاني وتلك الأعمال السامية التي ذكرناها: محبة الله، محبة رسول الله، محبة الإسلام، والعمل على وفق ذلك. أما أن يعيش الإنسان على كفره وعلى ضلاله وعلى بدعه وعلى فسوقه وعلى عصيانه وعلى ذنوبه وعلى سيئاته وعلى ظلم الخلق وعلى ظلم الخالق، أن يعيش على هذه الحالة ويظل مطمئن القلب وراضي بذلك، فإن هذا محرم. بس باختصار هذه إن شاء الله تكملة للجزئية اللي تجاوزناها. بالنسبة للثمرات ذكرت بأن أول ثمرة دخول الجنة، أن الإنسان إذا وفق في هذا المقام العظيم فإنه يدخل الجنة ويحصل على غفران الذنوب. يعني الذي يرضى عن الله سبحانه وتعالى يرضى الله عنه، ومن رضي الله عنه أعطاه بلا حساب. أنت فقط عليك أن تعمل بما يرضي الله. فإن رضي الله عنك وبلغت هذه المنزلة، بلغت منزلة الراضي عن الله والراضي بالله سبحانه وتعالى، فإن منتهى ذلك أن يغفر الله سبحانه وتعالى لك الذنوب، وهي طبعا بطبيعة الحال دخول الجنة بعد ذلك. أيضا من الأشياء الثمرات الأساسية في الرضا أن يرضى الإنسان عن الله سبحانه وتعالى وأفعاله وأحكامه.
هذه ثمرة للرضا. فالساخط لا يرضى أبدا. الساخط لا يرضى لا عن أحكام الله ولا عن قضائه وقدره، يعني ما يرضى بشيء، فهو ساخط. ساخط في المصائب وساخط في الأحكام. وهنا أنا أنبه إلى مسألة مهمة جدا والعياذ بالله. كثير من الناس الآن في ظل الهجمة الشرسة جدا والتشويه المتعمد للإسلام، وصل كثير من الناس إلى نوع من الارتباك ونوع من الشك ونوع من عدم الطمأنينة بأحكام الله، فتجده دائما الإنسان يعيش في شبهات. هذا بعيد جدا عن منزلة الرضا، بعيد عن منزلة إيه؟ منزلة الرضا. فهنا أن يرضيه الله سبحانه وتعالى، أن يرضى بما كتب الله وبما قسم الله، ويرضى كذلك بتشريع الله سبحانه وتعالى، هذه ثمرة كبيرة جدا من ثمرات على كل موضوع الرضا. أيضا تحصل للإنسان سبحان الله بالرضا البركة في الأرزاق. يبارك الله سبحانه وتعالى في أرزاق الخلائق إذا رضوا إيه؟ إذا رضوا بما كتب الله لهم. الساخط لو أعطاه الله ما أعطاه فهو ساخط، لكن الراضي ينظر إلى القليل بأنه كثير. كل شيء معه بالنسبة له راضي عما كتب الله له. فإن أعطاه صبر وشكر، إن أعطاه شكر وأثنى على الله، وإن منعه وحرمه صبر ونال مقاما أيضا إيه؟ عظيما. مقام الصبر طبعا دون مقام الرضا، لكنه مقام من المقامات المهمة جدا التي ذكرنا. فهنا تلاحظ بأن الذي يعني يرضى بالله سبحانه وتعالى ينال بركة هذا الرضا في أرزاقه، في أعماره، في أوقاته، في حياته المستقبلية، فهو على كل يكون من هذا النوع. أيضا بالرضا يحصل الرضا المقابل، فالراضي عن الله يرضى الله عنه. الجزاء من جنس إيه؟ العمل. جزاء من جنس العمل. فمن رضي عن الله رضي الله عنه. لذلك جاء في الحديث إن الله سبحانه وتعالى يقسم الأرزاق بين العباد وكذا، قال فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. الجزاء من جنس العمل. فالإنسان الذي يقابل الإحسان بالإحسان يختلف عن الإنسان الذي يقابل الإحسان بالإساءة. ولو ذهب الإنسان سبحانه في مقام الرضا سيدرك بأن كل ما قدره الله له خير. يعني ما يأتيك من الله ليس شرا، كله خير. الذي يحول الأمور إلى شرور هي تصرفاتنا وأعمالنا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما كان يقول اللهم أعوذ بك من شر نفسي وسيئات عملي، من شر نفسي وسيئات عملي. فقال ابن تيمية عليه رحمة الله شرور النفس هي المعاصي والذنوب والآثام التي تصدر من الإنسان. سيئات العمل هي ما يرتد على الإنسان كعقوبات على ما فعل، وإلا من الله لا يصدر لك إلا خير، إلا كل خير. لكن تنزل علينا نحن إيه؟ الأمور إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. هنا الآية طبعا كثير من الناس يفهموها بالمقلوب يعني، لكن الله سبحانه وتعالى يعامل الناس بالنعم والإحسان والفضل، ولا يغير هذا الوضع إلا إذا تغيرت الأنفس. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم لا يغيروا ما بأنفسهم. يغير بما أنفسه بالإسراف، يغير بالترف، بالكفر، بالتمرد على الله، بالخروج على أحكام الله، فيأتي التغيير من الله. لكن أصل أن الأمور إيه؟ يعني لو أن البشرية استقامت على حالها الأول حياتنا كلها كانت إيه؟ ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لاستقامت الأمور ومشت. لكن قضى الله سبحانه وتعالى أن يكون هنالك مؤمن وكافر. هذه الدنيا هكذا طبيعتها يعني. أيضا مسألة الرضا تفيد في أن الإنسان يجتنب سلوك خطير جدا وهو الحسد والحقد. فالراضي بما كتب الله لا يحسد الخلق على ما آتاهم. الله عز وجل عاب على قوم قال أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فالله يهب من يشاء من الأفضال، فضل منه سبحانه وتعالى. فالذي رضي بما كتب الله له من الأقدار غنى أو فقر أو غير ذلك، فإن هذا سيؤدي به إلى أنه لا يحسد الآخرين. ولكن من لم يرضى بما كتب الله له تجده ساخطا حاسدا، فيحسد على الآخرين ويتمنى لهم زوال النعم، يتمنى زوال النعم عن الغير. أحيانا حتى بعضهم يتمنى أن تزول عن الآخر وتأتيه، وأحيانا يقول بس ليتها تزول فنكون في الهم إيه؟ في الهم شرق. أيضا من الأشياء المهمة جدا على في موضوع الثمرات حصول تمام العبودية وكمالها. يعني بالعبودية الرضا ليس في يعني ينبغي أن يبلغ بالإنسان من الرضا الواجب إلى الرضا المستحب.
رضا المحسنين، رضا الكمالات، الكمال الذي يصل بالإنسان إلى أن يتقلب كما قلنا بين أقدار الله دون سخط. هذه لا ينالها إلا من تدرج في هذا المقام العظيم. أيضا التخلص من معارضة أحكام الله. الراضي مثلا، بعض الناس الآن يقول لك أنا مسلم، يقول لك أنا مسلم، طيب تقول له قضى الله سبحانه وتعالى في هذه المسألة بالحكم الفلاني، فتجده إيه؟ يقول لك والله كيف؟ تقول له هذا هو الإسلام، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فقالوا المقام الأول مقام الإسلام، والمقام الثاني مقام الإيمان، والمقام الثالث مقام الإحسان. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك، هذا إسلام. حكم غير الله لم يدخل أصلا في الإسلام. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت، إزالة الحرج الداخلي والشكوك الداخلية مرتبة الإيمان، ويسلم تسليما مرتبة الإسلام هي مقام الرضا، الإحسان، مقام الإحسان، ويسلم تسليما. فإذا الذي يرضى بالله من ثمار ذلك أنه لا يعارض الله في أحكامه ولا يتسخط على أقداره، فهو مستسلم لله في أوامره ونواهيه وراضي بما كتب الله له من الأقدار التي تنزل به كالمصائب وغير ذلك، فهو لا يكون ساخطا على الله سبحانه وتعالى. أيضا من الأشياء التي يعني ينالها الإنسان بمضاعفة الثواب، الراضي يضاعف له الثواب في هذه الدنيا وفي الآخرة، والشعور كذلك بعدل الله وحكمته. الراضي يدرك أن الله عدل ومن أسمائه العدل، وأن الله حكيم ومن أسمائه الحكيم، مش كده؟ صحيح. فالذي يرضى يدرك هذه المعاني، يدرك أن الله حكيم وما نزل به بحكمة وما نزل عليه عدل، وأن الله لا يظلم. يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. الله لا يظلم العباد، وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فالناس تظلم بعضها البعض، أما الله سبحانه وتعالى محال أن يظلم أحد. وبالتالي لما يكون الإنسان راضي سبحانه من ثمارها أنه يرضى أو يشعر في داخله بعدل الله، يشعر في داخله بحكمة الله، يشعر بعلم الله سبحانه وتعالى. فعلى كل هنالك الكثير حقيقة مما يمكن. ثم يورث أيضا الرضا، يورث الشكر. الراضي يكون شاكرا، الشكر بعد ذلك يلهج به الإنسان. ثم أيضا الشكر أخيرا تهون معه المصائب. الشخص الذي بلغ مرتبة الرضا وتمام هذه المرتبة تهون عليه المصائب مهما كانت عظيمة. والشخص الذي يكون متسخطا تعظم عليه صغار المصائب، يعني حتى لو نزلت عليه مصيبة بسيطة تجده هو مهول هول الموضوع وقالب الدنيا كما يقال. لكن الراضي لا، كانت صغيرة كانت كبيرة، كانت صغيرة كانت كبيرة بالنسبة له، هو ثابت وراضي بما كتب الله، وقلبه ساكن، قلبه مطمئن، وينظر إلى أن الله سبحانه وتعالى لا يريد به إلا الخير، لا يريد به إلا الخير. نعم. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا خلينا نتكلم ونفرق شيخنا، وكما ذكرت في الحلقة كثير شيخنا الصبر. خلينا نفرق بين الصبر أو الرضا، بين الرضا والصبر شيخنا. نعم. هذه مقامات كما هي في كتاب المدارج لابن القيم عليه رحمة الله، يعني صنف هذه الأمور كلها في مقامات متعددة. فهنالك مقام الصبر وهنالك مقام الرضا. طيب إيش الفرق بين إنه والله الشخص يكون صابرا ويكون راضيا؟ نحن ذكرنا بأنه الصبر دون الرضا، فلن يبلغ الإنسان مقام الرضا إلا إذا كان صابرا. ده أول حاجة، يعني اعتبر الفرق من الفرق. يعني لن تبلغ الرضا إلا إذا كنت صابرا. أصحاب الجزع وأصحاب الشكوى هؤلاء ما تجاوزوا مرحلة الصبر فلا يبلغون مقام الرضا. مقام الرضا. هذه نقطة أساسية جدا. وبالتالي الصبر مقدمة للرضا، الصبر مرتبة دون الرضا. النقطة الثالثة أصحاب الرضا لا يتقلبون، أحوالهم ثابتة، أحوالهم ثابتة. أصحاب الصبر لا يجزعون ولكن يتمنون أن يتحول حالهم إلى حال أخرى. هو صابر ويقول لك والله يا صابرين لكن هو يتمنى أن تتحول حاله، يعني هو إذا فقير يتمنى أن يتحول حاله إلى هذه مرتبة. على كل يسعى إليها الصابر، ولكن قد لا يسعى إليها
الراضي. لكن هنا عموما أنا أفرق بين أمرين، بين الرضا بأمر لا تستطيع أن تجري فيه تغيير، وبأمر إيجابي ويمكن أن تغير فيه، ويمكن أن نحو الأفضل دينا ودنيا. فحتى لا يفهم من كلامنا بأنه والله الراضي لا يقبل التحول معنى لا يسعى للكمال، لا، ليس هذا، بالعكس هو يسعى للكمال، لأنه أصلا إذا كان في مقام الإسلام يسعى إلى مقام الإيمان، إذا كان في مقام الإيمان يسعى إلى مقام الإحسان، وهنالك رضا الإسلام ورضا الإيمان ورضا الإحسان وفق المقامات اللي نحن تكلمنا فيها، الأقسام الواجب والمستحب. لكن في النهاية الرضا نفسه هنالك رضا إسلام، هنالك رضا إيمان، وهنالك رضا رضا الإحسان. هذه كلها مقامات. فعلى كل الشخص الذي نقول عنه لا يقبل التحول هنالك أمور مقدرة ولا يستطيع أن يحدث فيها شيء، فانتهى الموضوع، هو مسلم فيها، لا يريد أن تتغير أحواله منه. فمثلا شخص ولد يتيما، هل يمكن أن نعيد إليه أبيه؟ صعب. لا نستطيع أن نعيد إليه، خلاص هو بالنسبة له راضي بهذا الوضع وسيذهب في هذا الاتجاه. لكن يمكن إذا كان والله هو فاشل نقول له لا ترضى بالفشل، لأن رضاك بالفشل هو من الرضا الرضا الذي لا قد يكون رضا مكروها أو رضا محرم، يندرج تحت هذا. لكن أنت أسعى للكمال، أسعى للواجب، أسعى للمستحب. وكما يعني قال بعض العارفين، قال في أعمال الآخرة انظر إلى من هو أعلى منك، وفي أعمال الدنيا انظر إلى من هو أسفل منك، حتى لا تصاب هنا بازدراء النعم. واضح؟ يعني حتى لكن يمكن أيضا في أعمال الدنيا إذا أردت أن تأتسي، وإذا أردت أن تتعلم، وإذا أردت أن تنال من كسبهم في ما في مشكلة، لكن لا تنظر إليهم بعين السخط لما أنت فيه. ففي الحالتين على كل الأمر مطلوب فيه توازن، بحيث الإنسان الذي إن شاء الله يريد أن ينظر حتى إلى أهل النجاحات بعين إنه والله هؤلاء حققوا إنجاز ورزقهم الله سبحانه وتعالى، وبالتالي يمكن أنا أيضا دون أن أحسد، دون أن أظلم، دون أن أشعر بأني مظلوم، أن الله لم يعطي، لا، أقول والله إذن هؤلاء وصلوا ومنحهم الله، أعطاني الله، أنا ما قصر معي، أعطاني الله من الأيدي ومن الأرجل ومن العقل ومن كذا، إذن يجب أن اجتهد حتى أحسن وضع. ففي كل ذلك تقبل وأنت راضي، سواء كان في اقتدائك بأهل الدنيا أو في اقتدائك بأهل الآخرة. لكن عموما القاعدة أنك في أهل الآخرة، في أعمال الآخرة لا ترضى للمقصرين. يعني بعض الناس يقول شايف أصحابه قليل النوافل، قليل القراءة لكتاب الله، قليل الدعوة إلى الله، قليل أعمال الخير، فتجد راكن إليهم. لا، نقول لك أنت انظر إلى المجتهدين، انظر إلى الذين تفوقوا. يعني مثلا قبل أيام توفي الشيخ أسامة عبد العظيم عليه رحمة الله، بغض النظر حول رضا الناس لطريقته، لكن سبحان الله لما يقال لك بأن والله رجل قبل مماته ختم القرآن 2800 يعني قرابة 3000 ختمة مثلا في الصلوات الجهرية. انظر إلى هذا، كم ختمه في صلواته الخاصة، في قراءاته اليومية. إذا كان هو في صلواته الجهرية كان يختم كل 3 أيام أو كل 6 أيام مثلا. فبلا شك هؤلاء يعني أنا أقول نوادر في الحياة، لكن ميزتهم أنهم ينبهون الغافل. نسأل الله يغفر للشيخ يعني ويرحمه ويحسن إليه، ونعزي طبعا بطبيعة الحال أسرته، ونعزي شعبه وأمته الإسلامية في هذا العزاء وهذا الفقد، ومن قبله كذلك طبعا الشيخ القرضاوي عليه رحمة الله. فالشاهد أن تنظر إلى هؤلاء ما بلغوا إليه في علمهم وما بلغوا إليه في عملهم. ويموت الرجلان سبحان الله وهم متقاربين وفي فترة واحدة، فيعطينا هذا نموذج وهذا نموذج. هذا نموذج في العلم وفي العمل وفي العطاء وفي مكافحة الظالمين والتصدر للشأن العام، وهذا في جانب السلوك والتعبد والانكفاء والاعتزال ومحاولة عدم الالتفات إلى هذه الدنيا والإقبال بكليته إلى الآخرة. فانظر إلى هذين النموذجين كيف يمكن إن شاء الله أن نجعل. فالشاهد أنه موضوع الرضا وكنا في كسبي وهبي لا لسه لا طيب نتكلم عن الفرق بين الصبر والرضا. الصبر والرضا. فالنقطة الأخيرة اللي أحب أنبه إليه، الصابر لا يجزع ويسعى للتحول. صحيح.
والراضي هو محلق سلفا في ما كتب الله له وراضي به ولا يهمه كثيرا، ولن يحصل مقام الرضا إلا إذا حصل مقام الصبر. نعم. بارك الله فيك شيخنا. جزئية مهمة جدا شيخنا، اللي هي كيف ممكن يكون الإنسان صابرا أولا، وثانيا أو كيف يكون الإنسان راضيا، وثانيا هل الرضا من الأشياء الكسبية أو هي من الأشياء الوهبية؟ تمام، علينا نعكسها عشان نعم، يعني نأتي إن شاء الله إلى كيف يكون الإنسان راضيا. طبعا إذا قلنا بأنه كسبي معناها نبحث عن كيف، لكن إذا قلنا ما كسبي هو هبة من الله السؤال سقط تلقائي مش كده؟ فخلينا نقول هل والله فعلا هو مقام من المقامات، ونحن في حلقاتنا كلها دائما نذكر بأنه والله المقام شأن كسبي يسعى الإنسان لحصوله ويعمل عليه وله أسبابه وله كذا، والأحوال هبات من الله. فهل والله مقام هذا الأمر موضوع الرضا هل هو محض فضل الله وهبة منه وبالتالي ما في نصيب للعبد فيه، أم إنه لا والله هذا مقام ويمكن أن نسعى في الكسب؟ صحيح. على كل العلماء اختلفوا في هذا الموضوع بين من يرى أن الرضا مقام من المقامات الكسبية اللي نحن مطالبين بأن نسعى إلى تحصيل أسبابه، وبين من يرى أن هذا وهبي وهو محض فضل الله سبحانه وتعالى. ولكن نقول نجمع بين الأمرين، أن الصحيح أن مقام الرضا يشترك فيه كسبي في أسبابه، كسبي في أسبابه. وكلما اكتسب الإنسان مقام من مقامات الرضا جاءته الهبات أيضا من الله سبحانه وتعالى، لأنه الرضا فيه مجموعة أشياء منها الطمأنينة والسكينة، في مجموعة أشياء كلها يمكن أن تدخل في مفهوم في مفهوم الهبات. أي نعم. فنحن نقول بأن والله هذا المقام مقام يتم الحصول عليه. فمثلا من التزم ما أمره الله سبحانه وتعالى به في لحظة الموت، الله يقول ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. لاحظ أنت كيف أن هذا التسلسل انتهى بنا أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. فهذه الأمور التي يبتلي الله سبحانه وتعالى بها العباد، الله عز وجل قال مقابلها اصبروا، مقابلها ارضوا، مقابلها استسلموا لله، استسلموا لأقدار الله، استسلموا. فهنا تلاحظ بأن الله سبحانه جعل أسباب لهذه الأمور، فمن فعل هذه الأسباب تلقائيا يكون دخل في المقام الكسبي. فإذا دخل في المقامات الكسبية جاءته فيوض الهبات، جاءته فيوض الهبات، وهذه سبحان الله يعني يدركها أهل كل مقام، يدركها أهل كل مقام، وأحيانا يصعب أن يقيمون عليه الحجة لأنها يعيشونها في أنفسهم. ولذلك بعض الناس هو عايش في حالة لا يستطيع أن يقنعك بها أنك أنت تعيش في لحظة مادية. صحيح. وهو تجاوز اللحظة المادية الكسبية إلى لحظة لحظة حال وهبات. فهنا ينتقل إلى على كل حالة حالة من الفيض الإلهي الذي يهبه الله سبحانه وتعالى لأهل المقامات. فلكل مقام سبحان الله والذين اهتدوا قال زادهم هدى، زادهم هدى. هذه الزيادة من الله سبحانه وتعالى في كل المقامات. قال من يصبر يصبره الله، من يرضى أيضا يرضيه الله سبحانه، وهكذا. فأنت كلما فعلت مقاما كسبيا كلما استطعت بإذن الله سبحانه وتعالى أن تنال هذه الفيوض من الله سبحانه وتعالى. وإن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. فالله عز وجل محل نظره قلب العبد، محل نظره قلب العبد. فنأتي إلى ما دام أنه مقام كسبي، ما هي الأعمال اللي نحن والله لو قمنا بها نكون دخلنا في مقام أو نلنا من أسباب الرضا ما يجعلنا نقترب من هذه الصفة الكمالية، صفة الكمال في أن نرضى بالله سبحانه. أول حاجة الصبر. الصبر سبب من أسباب الرضا. صحيح. ذكرنا أنه والله لن يكون الإنسان راضيا إلا إذا كان صابرا. فإذا جاهدت نفسك في مقام الصبر هذا سبب من الأسباب التي يؤدي بك إلى مقام مقام الرضا.
هذا سبب من الأسباب. وآيات الصبر، ويمكن نتناول موضوع الصبر في صحيح. هذه الحلقة كثير. الأمر الثاني الدعاء. يدعو الله الإنسان أن يوفقه لأن يكون راضيا. فسبحان الله ليس كل الناس يكون جلدا، وكل الناس يكون صابرا. تسأل الله أن يصبرك، وتسأل الله يرضيك. وهذا يدخل في إيه؟ في قول الله إياك نعبد وإياك نستعين. فنحن نريد على مقام الرضا أن نستعين بمن؟ نستعين بالله، وأن ندعوه، وأن يعيننا، وأن يأخذ بأيدينا، وأن يلهمنا الرشد، يلهمنا الصواب، يلهمنا كذا، وأن يجعلنا من أهل الرضا. فمن رضي فله إيه؟ له الرضا. لكن نحن نسعى إلى هذا الباب بالدعاء. هذا أيضا سبب من الأسباب التي إن شاء الله. أيضا من الأسباب، وهذا دائما أريده في كل الحلقات، معرفة الله. سبحان الله، معرفة الله ما تكاد تخلو من باب من الأبواب والمقامات الكسبية أو الهبات، كلها ستكون محورها الأساسي معرفة الله. فمن عرف الله بعدله وبحكمته وبقدرته وبإرادته الخير لعباده، وعرفه كذلك بوده، وعرفه بحلمه، هذه الأسماء الجميلة والصفات الجميلة لله سبحانه وتعالى، تجد أنه ازداد في الرضا. ومن جهل هذه المعاني وهذه الأسماء تجد سبحان الله يقع في محظور وما قدر الله حق قدره. يعني بعض الناس سبحان الله يقول لك أنا يا أخي مظلوم. مش مظلوم، ماذا حصل؟ مظلوم أنا أوجدك الله، إن الله أعدك وخلقك وأمدك وجهزك، وقال لك والله انطلق في الحياة فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقي. بعض الناس لا يرضى، ويظل سبحان الله حياته كلها عدم رضا. ليه؟ لأنه والله في مرحلة معينة يعلق الأسباب على الوالدين، في مرحلة أخرى يعلقها على الأصحاب، في مرحلة ثالثة يعلقها على الدولة، في مرحلة رابعة يعلقها على المهم هو في حياته كلها كل نمط من أنماط الفشل يحاول أن يعلقه على إيه؟ على واحد. في النهاية تجد نهاية حياتك بعد 60 سنة تلقى نفسك فشلت وأنت تعلق. لكن الله عز وجل علمنا بأنه الله أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا، قل هو من عند إيه؟ عند أنفسكم. فعلى كل هنالك جملة من الأسباب: التفكر في خلق الله سبحانه وتعالى، والتفكر القلبي تحديدا، التفكر في خلق الله، التفكر في الموت وما وراءه، التفكر كذلك في أحوال الفقراء. سبحان الله هذا يكسب الإنسان الرضا. خصوصا الناس متفاوتون، فلو نظرت إلى من هو دونك في الأمور، هنالك من أنت إذا تأكل 3 وجبات هنالك من يأكل وجبة واحدة، إذا أنت ما شاء الله تأكل لحم في الأسبوع هنالك من لا يراه إلا في السنة مرة. فكلما تأملت أحوال الفقراء والمعدمين والذين لا يملكون شيئا من قوتهم، هنا تكتسب إيه؟ تكتسب الرضا بما كتب الله سبحانه. أيضا علو الهمة وتزكية النفس والثواب العظيم الذي يعني أعده الله، وتتأمل في هذا الموضوع. كل ذلك إن شاء الله من الأسباب التي تعين على أن نكسب إن شاء الله هذا المقام الكبير. مشاهدينا الكرام، إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة هذا اليوم. انتظرونا في حلقات قادمة. في جملة ختام: الفرح لحظة والرضا حياة. دمتم سالمين. ha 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 ha